صباح الخير جميعا. بتكلم اليوم عن موضوع متلازمة الاختناق السليب أبنية والشخير عند النوم. طبعا من الضروري نفرق بين الشخير عند النوم فقط ومتلازمة الاختناق. في فرق كبير بين سليب أبنية والشخير. المريض اللي عنده شخير مو شرط يكون عنده سليب أبنية، ولكن المريض اللي عنده سليب أبنية غالبا يكون عنده شخير. فأول شيء نبغى نفرق بين الاثنين، وطريقة التفرقة بين الاثنين أن المريض يسوي تيست. التيست هذه ينام فيها في المستشفى، ويقيسون أمور كثيرة في هذه الدراسة أثناء نوم المريض. يعني المريض ينام في المستشفى ويحطون عليه هذه المؤشرات ويخلونه ينام، وبعدها يطلع ونتيجة الاختبار هذا توضح إذا المريض عنده سليب أبنيا ولا عنده فقط شخير. وممكن يكون السليب أبنيا تكون بسيطة أو متوسطة أو كبيرة جدا. الحلول للمرضى اللي عندهم شخير فقط يسوون عملية يكون فيها إزالة جزء من اللوز ومنطقة سقف الحلق، وبهذه العملية غالبا يخف الشخير بشكل كبير جدا. أما المرضى اللي عندهم متلازمة الاختناق عند النوم أو سليب أبنيا، يعتمد إذا كان المشكلة بسيطة جدا ممكن يكون علاج بالسيباب، اللي هو جهاز فيه ضغط هواء يلبس المريض بالليل، وبهذه الحالة يخفف المشكلة هذه. أما إذا كانت المشكلة أكبر من كذا بحيث أنه يكون في اختناق وسوى المريض الدراسة وطلعت عنده الاختناق متوسط أو كبير جدا، لازم يسوي عملية جراحية. العملية الجراحية اللي هي لها نتيجة نجاح أكثر من 90%، اللي هي تقديم الفك الأسفل. في حالة تقديم الفك الأسفل ينفتح مجرى الهواء، والمريض خلاص إذا كان هو في الأساس يستخدم الجهاز الضغط اللي هو عند النوم يبطل يستخدمه. اللي أبغى أوضحه أن سليب أبنيا هو مش مرض اختناق فقط، هو مرض يعتبر عام للجسم. يعني المريض يكون عنده لا سمح الله قابلية يصير عنده ضغط الدم، أو لا سمح الله عنده قابلية يجيله جلطات يا إما في المخ يا إما في القلب، أو أمور أخرى في الحياة قد يكون لها ضرر على المريض. العلاج من هذه المشكلة مو بموضوع اختياري يختار المريض، العلاج ضروري. وفي معلومة شائعة أن المرضى دائما اللي عندهم اختناق يكونون عندهم أوزان ثقيلة، وهذه معلومة غلط. أنه في مرضى يكونون نحاف جدا وعندهم المشكلة هذه. فعملية تقديم الفك الأسفل والذقن تحل المشكلة بشكل جذري. فأتمنى المرضى اللي يكون عندهم هذه المشكلة أنهم يسوون الاختبار اللي هو اختبار النوم. لما يسوون اختبار النوم هو موجود في عدة مستشفيات، بعدها يقرر إذا عنده شخير أو سليب أبنية. الموضوع ضروري. أتمنى تكون هذه المعلومات كانت مفيدة للجميع، وشكرا. تابعوني على الانستغرام.